السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل مهم عن القضايا المتعلقة بالهجرة، والتي هي أكيد مرفوعة ضد قرارات ترامب للتشديد عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. تساؤل مهم قد يطرح من طرف الإخوة والأخوات المهتمون بالتساؤل المهم عن هل ممكن لترامب أن يطالب بحقه كرئيس للولايات المتحدة للطعن في الأحكام التي ممكن أنها تصدر على كل القرارات التي هي منسوبة له وهي مختلفة. أكيد هذا من طرف المحكمة أو المحاكم الفيدرالية بالولايات المتحدة الأمريكية، ونأكد على محكمة مانهاتن بولاية نيويورك، وكل المحاكم أكيد هي تابعة لوزارة العدل الأمريكية. بالنسبة للرئيس ترامب له كامل الصلاحية للطعن وكذلك للاستئناف وتثبيت الحكم لصالحه طبقا لأحكام أو الأحكام التي ممكن أنها تصدر ضده، وممكن أنها تصدر لصالح الذين هم قاموا يعني بالتقديم على هذه الدعاوى القضائية ضده. وسبق لنا أن وضحنا بأن هناك جمعيات حقوقية يعني لها كلمتها، وهي تنسب إلى مهاجرون قدماء، وكذلك هناك محامون كذلك لهم كلمتهم في هذا الشأن، لأجل أن تحكم المحكمة لصالح كل من هو مهاجر مقيم بالولايات المتحدة، وكذلك لكل من هو مهاجر إن شاء الله بصدد لديه هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية على مختلف الأصعدة، لأنه كما أكدنا ووضحنا هناك مطالبة لأجل أن تحكم المحكمة لصالح كل من هو مهاجر متضرر من قرار العائد لترامب، سواء كان لجوءا إنسانيا إلى الولايات المتحدة، وكذلك الذين هم التأشيرات التي تخصهم معلقة إلى إشعار آخر، وكذلك الذين هم قد تم حظرهم من الدخول إلى الولايات المتحدة، أي الذين ينتسبون لدول محظورة من الدخول إلى الولايات المتحدة. كذلك هناك نقاط أخرى تدخل في صلب التشديد على الهجرة. كل هؤلاء المهاجرون يطالبون حقهم لكي يستفيدوا من الحكم لصالحهم. هذا أكيد قد يخول لهم الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بسلام، بدون عرقلة، بدون مشكل. تساؤل أكيد يطرح: هل ممكن للحكم القضائي أن يسير لصالح ترامب؟ نجيب على هذا السؤال: ممكن في حالة أنه ترامب استفاد من الاستئناف والطعن في الحكم، ممكن أن الحكم لصالحه أي يسير لصالحه، والمتضرر هم الذين ينتظرون الحكم النهائي، أي المهاجرون الذين سوف نجد بأن التأشيرات التي تخصهم هي معلقة، كذلك الذين هم يطالبون باللجوء الإنساني إلى الولايات المتحدة، كذلك الذين هم يعنون بجميع فئات تأشيرات هجرة إلى أمريكا. أما في حالة أن الحكم القضائي يسير لصالح من قاموا برفع الدعاوى القضائية ضد قرارات ترامب، فهذا أكيد سوف يخول لهم الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية يعني بسلاسة وبأريحية، بدون عراقل، بدون مشكل. وممكن مسار التأشيرات التي تخصهم لن نجد أمامها مشكلا أو عائقا.
هذا للتأكيد. إذن نستبشر خيرا في القادم، ونتمنى أن الحكم النهائي يسير لصالح كل من هم يطالبون بحقهم للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. واعلموا كما أكدت ونؤكد من جديد أن ترامب له كامل الصلاحية لأجل تثبيت الحكم لصالحه، لأجل الاستئناف والطعن في الحكم. ولا ننسى بأن هناك محامو دفاع سواء عن ترامب وكذلك عن القضايا المرفوعة ضد الرئيس دونالد ترامب. هذا للتأكيد. إذن هناك الأخذ والرد، دائما الأخذ والرد. وعندما سوف يأتي الحكم النهائي طرف المحكمة، وأكيد المحكمة العمل المنوط لها هو عائد لوزارة العدل الأمريكية. أكيد بأن هناك محاكم مختلفة بالولايات المتحدة والتي تعنى بكل ما هو متعلق بالهجرة والمهاجر بالولايات المتحدة. هناك محكمة هجرة منفصلة بالولايات المتحدة الأمريكية، وأكدنا بأنها بمانهاتن بنيويورك، وهناك محكمة الهجرة بواشنطن العاصمة. ولا ننسى بأن هناك محاكم هجرة محلية سوف نحسبها فوق من 62 محكمة هجرة، واختصاصها وهو الإنصات والترحيل والنظر في الملفات والقضايا المرفوعة ضد المهاجرين الذين هم داخل الولايات المتحدة الأمريكية. وهذا للتأكيد، لأن هناك بعض الإخوة ممكن لديهم مفاهيم مغلوطة. ممكن أنه يقال هناك محكمة واحدة هي التي تحكم على المهاجر مثلا بالترحيل إلى غير ذلك، أي في ولاية واحدة، بل هناك محاكم يعني مختلفة وعديدة بالولايات ال50. ونؤكد بأن المحكمة العليا المنفصلة التي تحكم يعني في قضايا كبرى هي بمانهاتن بولاية نيويورك، وهناك محكمة هجرة بواشنطن العاصمة. هذا للتأكيد. ولا ننسى بأن هناك محكمة الاستئناف المختصة بالاستئناف بفرجينيا. أغلبية المحاكم الفيدرالية هي متواجدة بولاية نيويورك، ومن ضمنها المحكمة العليا بمانهاتن، والتي أكيد بها الدعوة القضائية المرفوعة ضد قرار ترامب. ولا ننسى بأنه هناك محاكم مختلفة تحكم في قضايا الهجرة مقرها بفرجينيا، وهناك محاكم تعيد النظر في الأحكام التنفيذية والتي قد تم الحكم فيها لأجل إصدار الحكم النهائي بوزارة العدل الأمريكية. ولا ننسى بأنه كل المحاكم التي هي متواجدة بالولايات ال50 بالولايات المتحدة، كل المحكمة أكيد تشتغل على حسب القانون المخول لها من طرف وزارة العدل الأمريكية. نفرض مثلا مهاجر ليس لديه أوراق تثبت إقامته القانونية بأمريكا، فهذا المهاجر سوف تتم إجراءات الحكم عليه للترحيل في المحكمة التي هي بالولاية التي يقيم فيها. وهناك بعض القضايا الكبرى التي ضروري ومؤكد أنها تمر لدى المحكمة العليا أو المحاكم العليا بالولايات المتحدة الأمريكية. نؤكد هنا على الدعوى القضائية المرفوعة ضد قرار ترامب بمانهاتن بولاية نيويورك، لأن هذه الدعوى القضائية أكيد هي متعلقة بالهجرة
وفيها أخذ ورد، وفيها مطالبة حقوق إلى غير ذلك. ليس مهاجر واحد من يطالب بحقه ويطالب بالإقامة بالولايات المتحدة أو يطالب بالدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، بل هذه الدعوة هي مرفوعة من طرف مهاجرون من بلدان مختلفة ومن قارات مختلفة، وأكيد هذا يدخل في صلب قانون الهجرة الأمريكي. ووضحنا لكم بأن هذه الدعوة القضائية تشمل العديد من الدعوات المحسوبة على طلب يعني اللجوء الإنساني، والمتعلق كذلك بتعليق إصدار تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك بالنسبة للدول التي تم حظر مواطنوها من الدخول إلى أمريكا. وهناك حقوق أخرى للمطالبة بعدم التشديد على الهجرة على العموم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن وضحنا لكم نقاط مهمة متعلقة بكل ما هو مطروح فيه التساؤل من طرفكم، ونتمنى إن شاء الله أن هذه الدعوة القضائية المرفوعة ضد ترامب أنها تنجح عما قريب، ولكن ضعوا في الحسبان بأنه هذه القضية أو هذه الدعوة قد سوف تطول، هذا على حسب القانون الساري المفعول لدى يعني قاضي المحكمة، ولدى المداولة التي تدور بين الناس المختصون أو رجال القانون المعنيون بتتبع هذه القضية المرفوعة ضد قرار ترامب. نتمنى أن تسير هذه القضية لصالح كل مهاجر وكل من يطالبون بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، لصالحهم كي تلبى المطالب لأجل الوصول إلى المبتغى والمراد بدون عرقلة وبدون مشكل. وهناك إخوة وأخوات تواصلوا معي لا زالت التأشيرة التي تخصهم معلقة. هناك إخوة قلقون من الملفات التي قدموها بأمريكا. مصالح الهجرة هل هي تدرس وتقوم بمعالجة الملفات المقدمة؟ نؤكد بأنه ليس هناك من مشكل. ملفات الهجرة بالولايات المتحدة تدرس وتعالج من طرف مصالح الهجرة، ليس هناك من مشكل. واعلموا بأنه القرارات العائدة لترامب هي تشديد عن الهجرة الغير النظامية، ونؤكد بأن هناك مهاجرون يستحقون الدخول إلى الولايات المتحدة، وهناك مهاجرون لا يستحقون الدخول إلى أمريكا. ورغم هذا نحن مع القانون الذي إن شاء الله سوف يتم مستقبلا، ولا يمكننا أن نجزم. نؤكد على التاريخ الذي ستصدر أو يصدر فيه الحكم النهائي، ولكن رغم هذا سنتابع ونتابع كل ما هو مستجد، وسوف نوافيكم بالجديد عبر القناة. برنامج اليوم قمت بتنزيله لأجل أن نعرفكم بالمحاكم العليا أو المحاكم الفيدرالية الأمريكية التي هي لديها اختصاص بالهجرة والمهاجر بالولايات المتحدة الأمريكية، ولتصحيح بعض المفاهيم. إذن نتمنى لكل من ينتظرون إن شاء الله دورهم لأجل الحصول على تأشيرة الدخول إلى الولايات المتحدة ويطالبون حقهم أن تنجح الدعوة لصالحكم، وأن تمر الأمور بسلام بدون عرقلة بدون مشكل. واعلموا بأن القضاء هو يشتغل، وإن شاء الله نستبشر فيه خيرا. ونؤكد لدينا الثقة الكاملة في القضاء الأمريكي. هنا أشير إلى المحكمة العليا المختصة بكل قضايا الهجرة،
وعندما نقول المختصة بقضايا الهجرة، أن هناك محاكم منفصلة عن المحاكم التي لديها أحكام أو قضايا في شكل، لأن هناك محاكم لديها اختصاص فقط بالهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية. نتمنى أن تتم الأمور بخير وسلام، وهناك حلقات إن شاء الله سوف أقوم بتنزيلها عما قريب نطالب فيها الحق للمهاجرين، وأتمنى أن تكونوا في الموعد نطالب فيها حق المهاجرين الذين يستحقون. أما بالنسبة للمهاجرين الذين ليس لديهم أيها حق للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ونعتبرهم مهاجرون غير شرعيون قد يشكلون مشكلا سواء على الأمن الداخلي الأمريكي أو يشكلون عبئا على الولايات المتحدة الأمريكية. نحن لسنا مع هؤلاء، فقط ممكن لك أيها شخص منكم يريد أن يقوم بوضع تعليق للمطالبة بحقه، ممكن أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة. سوف أتابع التعليق الخاصة بكم. المشكل الذي لديكم، هل أنتم مهاجرون داخل الولايات المتحدة؟ هل أنتم خارج الولايات المتحدة الأمريكية؟ هل أنتم مقدمون على معاملات مثلا كلم شمل إلى غير ذلك؟ وكذلك الإخوة الذين هم لديهم هجرة عن طريق القرى الأمريكية، كلكم يعني معنيون بهذا الشأن، وممكن أن تضعوا التعليق عبر القناة. ورسالتي سوف أوجهها إن شاء الله إلى وزارة العدل الأمريكية، وسوف أوجهها إلى وزارة الخارجية الأمريكية وشؤون الهجرة. هذا هو عملي، تبليغ رسالة منكم إلى الجهات المختصة والجهات المعنية بالأمر. وإن شاء الله بالنسبة للمهاجرين الذين هم قدماء، أكيد كذلك نطالبكم لكي تقولوا كلمتكم في هذا الشأن ولو عبر تعليق في القناة. الرسالة التي سأقوم بإرسالها إلى الجهات المعنية هي كرسالة لكل من يطالبون بحقهم. هذا للتأكيد. سبق أننا وضحنا بأننا سنظل معكم قريبون منكم، نوصل رسالتكم لكي تلبى المطالب، وأنا معكم، وإن شاء الله سأظل معكم إلى أن تصلوا إلى بر الأمان، لأنه أكيد أنني توصلت يعني بالعديد من الأسئلة من طرف إخوة وأخوات من مختلف الجنسيات يطالبون بحقهم، يطالبون بالتسريع في الملفات المقدمة لدى مصالح الهجرة، يطالبون بحقوق مختلفة. وهذا إن شاء الله سوف أشتغل عليه، وأعدكم يعني سأشتغل بمثابرة على كل ما هو مطلوب منكم، وهذا إن شاء الله واجب. فقط أريد الدعوات منكم، وأريد إن شاء الله أن تقوموا بوضع المشكل فقط الذي يخصكم بدون زيادة، بدون نقصان إخواني وأخواتي. وأكيد نؤكد على كل من يريد وضع تعليق الجنسية: هل كلفت محامي؟ الولاية التي تم فيها التقديم، وكذلك في حالة أنه لديك مشكل في شكل آخر ممكن أن تقوم بوضعه